السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين. इलाही आमीन। आज हम स्टार्ट करेंगे सूरतुल आबस। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى، عبس وتولى أن جاءه الأعمى، أن جاءه الأعمى. وما يدريك لعله يزكى، وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى، أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى، أما من استغنى فأنت له تصدى، فأنت له تصدى. وما عليك ألا يزكى، وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى، وأما من جاءك يسعى وهو يخشى، وهو يخشى فأنت عنه تلهى، فأنت عنه تلهى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.